سلوى بوزوبع، ساحة سيدي محمد بن عبد الله الرقم 27 في السوق الجديد، خاصة بلحم الجمال والبقر. لحم الجمال من أحسن اللحوم الحمراء بالنسبة للحم الجمال، لأن ما فيهش الدهنيات، ما فيهش كوليسترول، لهذا تيكون عليه الطلب كثير. انا لا قلت لي نستاهلك، نستاهلك لحم الجمل، لان ما فيهش دهنيات، ما فيهش كوليسترول. وبالنسبة للشحمه ديالو السنام من احسن، لان تداوي الضيقه، الربو، بزاف د الحاجات فيها ديال الادوية. الاقبال تيكون جيد بزاف، كاين العشاق ديال لحم الجمل، ولا في هذه السنوات الاخيرة ولا الاقبال عليه بزاف، لان ما فيش دهنيات، ما فيش كوليسترول، ما فيش بزاف د الحاجات. المجال وجدلو، لان كان الوالد ديالنا كانت المحل مشهور وما كانش عندنا الولد، وكنت انا واختي وانا كنت صغيرة، لهذا التجأت للمحل، لان المحل كان مشهور، ما نقدروش نخليو المحل بوحدو ولا شي حاجة، لهذا التجأت للمحل. وهذه المهنة الحمد لله شريفه. لحم الجمل 130 درهم الكفتة، الشحمه 200 درهم. المقارنة مثلا مع الغنم وداك الشيء كاين شوية زيادة، ولكن لان اللحم الجمل قليل شوية وكل العشوب، لان هذا الثمن تيفوق شوية على الغنم والبقر. بالنسبة لكازا المناطق اللي كيتعاملوا معاهم، بالنسبة لكازا اللي تنتعاملوا معاهم، هما تنجيبوهم من حد ولاد محد الدرا ديال الصويره، اكبر سوق ديال الجمال في المغرب. عملت بكل الحمد لله، عامليني الرجالة بكل احترام، واتانا فرط الارادة ديالي، والحمد لله ما لقيت حتى شي مشاكل. تنصح اي امراة تدخل هذا الميدان، لان مهنة شريفه، خصها تكون عندها الارادة والقوه باش تقدر تمارس هذه المهنة. العراقيل الحمد لله انا كبرت فيها صغيرة ما لقيتش عراقيل، لان كنت كبرت من 10 سنين وشي حاجة ما لقيتش شي عراقيل فيها. الوليدات ديالي عندهم مهنة اخرى، ولكن الحمد لله تيفتخروا بيا، وهما تبارك الله قراو وتخرجوا، ولكن مهنة اخرى. ولكن الحمد لله دابا ساعة تيجيو تيباشروا، تيجيو عندها باش يتعلموا شوية، باش يعرفوا هذه المهنة شنو كاين فيها. عملوا بكل تواضع، تيتعاملوا معايا بكل احترام. الاقبال ديال الكازاويه، الكازاويه تيجيو بزاف، تيجيو عندنا من الرباط، من قنيطره، من جديدة. الحمد لله عندنا المحل مشهور. كاين ارتفاع في الاسعار بالنسبة للعام الفايت، كان الاسعار مرتفعة. رسالة ختامية، تنتمنى لكل المغاربة ديالنا في الخارج الداخل رمضان مبارك سعيد بالصحة والسلامة، وسيدنا محمد السادس الشفاء العاجل. فيديوهات المغرب اليوم.